مرحبا بالجميع. اليوم أقدم لكم درسنا السابع باللغة الإنجليزية للمبتدئين Unit 1 Lesson 7. اليوم رح نحكي عن الأرقام، رح نحكي عن أشياء أساسية كونه درس للمبتدئين، ولكن رح نحكي عن أشياء ممكن تستفيدوا منها حتى لو مستواكم باللغة متقدم، لأن رح نحكي عن طريقة كتابة الأرقام وأيضا الأرقام الكبيرة. فهلا بدون مقدمة طويلة لنبدأ درسنا، ولكن قبل ما نبدأ بحب أذكركم إنه إذا بعد ما اشتركتوا بالقناة على يوتيوب اشتركوا وشغلوا زر الجرس، تابعوني على فيسبوك تويتر وانستغرام، وإذا عجبكم هالدرس حاولوا تساعدوني بنشره. وهلا إذا جاهزين لنبدأ درسنا. Ready? Let's go. اوكي، هلا رح نبدأ مع الأرقام ونطقة. كل ما لكم رقم حاولوا تعدوه معي، أوقات رح أتوقف لأعطيكم بعض الملاحظات عن النطق. لنبدأ. 0. قولوا معي. 0 1 1 2 2 3. اوكي، هون اوقات كثير بنسمع 3. النطق الصحيح هو 3. اذا نطقتوا 3 بلهجه عربيه ما في اي مشكله. انا كنت قلت سابقا انه اللهجه العربيه باللغه الانجليزيه مميزه ولكنها واضحه، اوكي، فما في اي مشكله اذا نطقتوها بلهجتكم. ولكن اذا بدكم تخففوا من لهجتكم او بدكم تنطقوا الكلمات بطريقه قريبه اكثر الى طريقه الناطقين الاصليين، قولوا اولا من بعد هيك على طول بتنطقوا حرف الآ اللي مثل ما صرت قايله كذا مرة. لننطقه بنرفع لساننا لفوق وبنطعجه لورا لنعمل هالصوت هيدا. اوكي، فبدنا نقول 3. اوكي، كمان مرة 3. لنستمر 4. اوكي، هاي الطريقة نون روتيك اللي هي اللهجة الإنجليزية اللي بنسمعها ببريطانيا، بأستراليا، بنيوزيلاند، بجنوب أفريقيا، اللي ما دايما بننطق فيها حرف الآ، بننطق فقط بأول الكلمة أو لما بيتبعوا صوت متحرك، مثل مثلا بكلمة 3. بآخر الكلمات أو لما بيكون من وراء صوت ساكن ما بننطقه. على فكرة الأصوات المتحركة باللغة الإنجليزية هي A, E, I, O و U. أوكي، فأنا بقول 4، انتم ممكن تقولوا 4. اوكي، اوقات كثير طبعا بنسمع 4 ما في اي مشكله، ولكن مثل ما قلت اذا بدكم تخففوا من لهجتكم حاولوا او تقولوا 4 او تقولوا 4 اللي بتلاقوها اسهل. اوكي، كمان مره بالطريقه الامريكيه 4، بالطريقه البريطانيه او الاستراليه مثل ما قلنا 4. اوكي، لنستمر. 5. هون اي حد متابعنا من المانيا بنقول 5، ما بنقول 5 مثل ما بيعلمونا بالمانيا، لان ما بينطقوا حرف الفي كفي بل بينطقوه كصوت ف، بينما طبعا باللغه الانجليزيه هو صوت ف، فبنقول 5. 5 6. قولوا معي 6 7. اوكي، 7 فيها مرتين حرف الاي ونطقناه بطريقتين مختلفين. 7. اوكي، اول مره كصوت مفتوح اكثر 7 7. لنستمر. 8 8 9 9 10 10. اوكي، هلا دخلنا الى 11 ل 19، وهون رقم 11 و 12 مختلفين. بنقول 11 11. هون عندنا 3 مرات حرف اي ونطقناه بثلاث طرق مختلفه. 11 11 11 12 12. باقي الارقام من 13 ل 19 كلها بتنتهي مع مقطع تين، اللي هو نفس المقطع اللي بتلاقوه بكلمه تينيجر، مراهق. اي شخص بين سن 13 و 19، بعض البلدان بيبدا بسن 12، ولكن لنتذكر لليوم انه التينيجر هو من سن 13 لسن 19، لان بدنا نتذكر انه كل هالارقام هيدي بتنتهي مع مقطع تين، وبدنا نميزها عن الارقام اللي رح نشوفها بعد قليل. اوكي، فلنستمر هون. 13 13 14 14
أو 14. أوكي إذا بدكم تنطقوا حرف الآ 14. 15 بدي اياكم تركزوا على طريقة الكتابة لكلمة 15 وكيف بتختلف عن رقم 5. 15 16 16 17 17 18 18 19 19. اوكي اختبار بسيط، بليز اكتبوا هالرقم وهالرقم، اكتبوهن واكتبوا ايضا هالرقم وهالرقم. اوكي شو اللي لاحظتوه؟ مثل ما قلنا 5 بنكتبها مع في اي، 15 بدون في اي بنضع بمكانهم اف وبعدين بنكمل مع تين. 8 تنتهي مع تي طبعا. 18 ضفنا لها التين ولكن زلنا تي فبنكتبها فقط بتي وحده، ما بنكتب 18 مع دبل تي بل مع تي وحده. بس يعني حاولوا تنتبهوا الى طريقه الكتابه لان مثل ما قلت حتى الناطقين الاصليين اوقات بيكون عندهم بعض الصعوبات بهالشيء هيدا. اوكي لنستمر هلا مع رقم 20 الى رقم 90. 20. اوكي هلا من 30 ل 90 اللي بدنا نعمله بدنا ناخذ الارقام اللي شفناها ل 13 14 15 بدنا نقيم تين ونضع بمكانهم تي واي اللي هو بننطقه ك تي. مثلا بنقول بلا ما نقول 13 ل 13 بنقول 30 ل 30. اوكي هيدا فرق كتير مهم بين هالارقام هيدي. 30 40 انتبهوا ولكن انه بينما 14 بنكتبها مع يو 40 بنكتبها بدون يو. اوكي 40 50 60 70 80 عم تقولوهم معي صح؟ 80 90. اوكي هلا لنقول باللغه الانجليزيه 21 22 35 56 بنقوم بشيء كتير بسيط. اللي بنعمله بناخذ رقم اوكي مثلا 20 وبنركب من وراه على طول رقم طبيعي. مثلا بنقول 20 1 20 2 بدون ما نعدل هالارقام هيدي وبدون ما نربطهم سوا. اوكي يعني مثلا مع كلمه و فبنقول 20 1 بلا ما نقول 21 20 1 20 2 فبنقول 21 22. ولكن بالكتابه بنضع بينهم هالشحطه اللي شايفينها. كتير مهم انه نضع الشحطه وطبعا ما بنترك فراغ بين الكلمات والشحطه. اوكي فبنقول 20 على طول شحطه وعلى طول الرقم الطبيعي. اوكي 21 لنقولهم سوا 21 22 23 24 25 26 27 28 29 وهلا 30. اوكي شفنا 30 40 50 فبنعيد نفس الاسلوب لنشوف مين مركز معنا. هالرقم هيدا كيف بنكتبه باللغه الانجليزيه، كيف بنكتبه وكيف بنقوله، فاكتبوه وقولوه. جاهزين؟ 56. اوكي 56 50 6 56 56. هالرقم هيدا 44 وطبعا كتبتوا 40 بدون حرف اليو صح؟ اوكي 44. وهالرقمين لنبدا اولا مع الرقم على اليسار 32 والرقم على اليمين 24. وصلنا الى 99 اللي مثل ما قلنا بنقول 99. من بعد 99 عندنا 100. الكلمة ل100 هي 100 ومنعدل الرقم قبل كلمة 100 عشان نعدل الرقم. اوكي فلنقول مثلا 100 بنقول 100، 200 بنقول 200. الكلمة نفسها ما بتتغير، اللي بيتغير هو الرقم اللي قبلها. اوكي 300 300 400
400. لنستمر 500 600 700 800 900. اوكي، فهيدي هي الطريقة. إذا بدنا نقول 101 اللي بنقوله باللغة الإنجليزية بنقول 101 102 110 150. اوكي، فلنقوم بهالشيء هيدا سوا. لنقول 101 بنقول 101. اوكي، ضفنا فقط كلمة 1 من وراء 100 بدون شحطة بدون أي شيء وبدون كلمة and. اوكي، اللي هي كلمة ربط، كلمة و باللغة الإنجليزية. ولكن هالشيء فقط بشمال أمريكا. ببريطانيا دائما بنستعمل and، فبنقول 101 مثل باللغة العربية 101 102 102. بشمال أمريكا يعني بالولايات المتحدة وأيضا بكندا بيقولوا 101 102. لنخلي الأمور بسيطة شوي اليوم أكثر رح نقول هالأرقام بدون كلمة and. ولكن للي متابعني من بريطانيا تذكروا أنه ببريطانيا بتستعملوا كلمة and مثل ما بنستعمل كلمة الربط باللغة العربية. أوكي، فبتضعوا كلمة and بين الأرقام بنفس الطريقة. اليوم رح نقوم بالعد بدون كلمة and. أوكي، فلنقول هالأرقام هيدي سوا 110 150 197. اوكي، لنقول 300 قلنا بنقول 300. اذا بدنا نقول 316 بنقول 316. لنقول 500 بنقول 500. لنقول 545 بنقول 545 545. قولوا لي 999. 900 999 قلنا انه بنقول 90 9 فبنقول 99 999. من بعد 999 عندنا 1000 1000 1000. وهون بنعد بنفس الطريقة بنقول 1000 2000 3000 4000 10,000 50,000. إذا بدي أقول 100,000 بقول 100,000. بدي أقول 150,000 كيف بقولها؟ 150 أول شي 100 100 50 50 150 ألف 150,000 150,000. في شيء كتير بيساعدنا واللي هو الفاصل اللي بنضعها بين كل 3 أرقام. وبنبدأ من اليمين نرجع لورا 3 أرقام بنضع فاصلة، نرجع لورا 3 أرقام بنضع فاصلة. فشيء بنقوم فيه فقط لما بيكون عندنا رقم فوق 999. فمثلا رقم 1000 برجع من اليمين إلى اليسار 3 أرقام بضع فاصلة، وهون بعرف إنه الرقم على اليسار هو 1000 ومن بعد هيك عندي المئات. هالفاصلة منا decimal point. decimal point بنضع له النقطة اوكي على اليسار وبننطقه كبوينت، مثلا 1.56 هذا decimal point. الفاصلة هون مثل ما قلنا بتساعدنا فقط على قراءة الأرقام. فمثلا هالرقم هيدا برجع 3 أرقام من اليسار لليمين بضع الفاصلة بين رقم 8 ورقم 4 وبتتحول إلى 8445. فبتسهل علي القراءة 8445. هالرقم هيدا 25,283 25,283. قولوا لي هالرقم هيدا باللغة الإنجليزية 999,999 999,999. اوكي، من بعد هالرقم هيدا عندنا 1 مليون مليون 1 مليون، وايضا هون بنعد بنفس الطريقه 1 مليون 2 مليون 10 مليون 50 مليون 100 مليون 500 مليون. وايضا ارقام كبيره مثل هالرقم هيدا باستعمال الفاصله ممكن اقسمه الى اجزاء اللي رح بيسهل علي القراءه. فالرقم هيدا بنقول 534 مليون، هون عندي الملايين
534 million 687,687,000. بعرف انه هون عندي الالوفات. 191. اوكي، وهلا هالرقم هيدا قولوا معي 999 million 999,999. اوكي، 999,999,999. من بعد هيك 1000 مليون باللغة الإنجليزية هو 1 بليون. مليار بنقول بليون. اوكي، بليون باللغة العربية مليار، باللغة الإنجليزية بليون. 1000 مليون بليون، 1 بليون. هون بتعدوا بنفس الطريقة، 1 بليون، 10 بليون، 50 بليون، 100 بليون. اوكي اعزائي، رح نتوقف هون، ولكن هلا عندكم مهمة، اتركوا لي كتعليق تحت هالفيديو هالثلاث ارقام مكتوبة ككلمات باللغة الإنجليزية. اوكي، اول رقم 444 444 5555 5555 80,818 80,818. اوكي، رح انتظر اجاباتكم. مثل العاده بحب اشكركم كثير على المشاهده، وبذكركم انه اذا بعد ما اشتركتوا بالقناه على يوتيوب اشتركوا وشغلوا زر الجرس، تابعونا على فيسبوك، تويتر وانستغرام، اتركوا لي لايك، اتركوا لي تعليق طبعا مع اجاباتكم، وحاولوا تساعدوني بنشر الفيديو، وبشوفكم بالحلقه القادمه. باي.